من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. إنها الحياة الطيبة، إنها حياة الأمن والأمان والسكينة التي نحياها نحن مع هذا الإيمان الذي هو أعظم سلاح من الممكن أن نقاتل به أعداءنا، أن نعود مرة ثانية إلى دائرة الإيمان، إلى دائرة الإيمان. اللمحة الثانية والمعنى الثاني من معاني الإيمان، وهو أعظم معنى، وهو الذي دفعني أن أقول أن أعظم قوة من الممكن أن نقابل بها أعداءنا أمام هذه المؤامرات التي يكيدونها ويدبرونها ويخططون لها حتى يغرقون نحن في بحور الشهوات. إنه الإيمان، إنه أعظم قوة في العالم، إنه الحصن الحصين الذي نلجأ إليه ونحتمي به من هذه الشهوات. كم من شاب سقط في شهوة من الشهوات، ولكن يأتي الإيمان ليخلص هذا الشاب من هذا المعنى. إن أعظم معنى من معاني الإيمان الاستسلام، الخضوع، الذلة بين يدي الله عز وجل.